شركة هواوي. هلا مين اللي حزر أو بعطي خيارات؟ صار في سحب وفي اثنين ربحوا أجهزة هواوي. يا أردن حلوة لترابك وحدنا ينعد مية، بس انخانع يا عبد الله نلبس بدلة عسكرية. ويا ملك يا قاسم نجار وفي المساحة ومحتار، بدنا نعمل تحية الله وهيك بنرضي للحطام. الله يلا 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 يلا. هي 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 هي. أول شقة بتقدمها تحية. جاهزين؟ جاهزين للاسم؟ 1 2 3. يعطيكم العافية جميعا وسعيدين بوجودنا معاكم اليوم، وبس نسلم الشقة مكملين معاكم، وبنشوفكم بالاحتفال الثاني والثالث إن شاء الله. اللي ربح معنا الشقة، أول شقة على خطوط محافظات ميكس، هو السيد خالد عبد الرحيم علي الخريسات. خالد الخريسات، خالد عبد الرحيم علي الخريسات. Thank you.